السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما تنساوش تديروا اعجاب بالفيديو وتشتركوا في القناة باش تشجعونا باش نستمروا في المزيد ان شاء الله، وما تنساوش تفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، مرحبا بكم أعزائي الكرام في حصة جديدة. في هذه الحصة إن شاء الله غنشوفوا les roux. كاين le roux blanc، كاين le roux blanc، كاين le roux brun، يعني كاين الابيض وكاين الاصفر وكاين البني. كيصلح لنا باش كنعقدوا les صوت. ال grammage ديال le roux كيختلف على حسب القصوحيه اللي بغينا. صاصه خفيفة 60 غرام في اللتر، صاصه متوسطه 120 غرام في اللتر، صاصه قاصحة 240 غرام في اللتر. في المقادير كنحتاجو جوج العناصر كما كتلاحظوا، الزبدة والدقيق. نبداو على بركة الله ب le roux blanc اللي هو le roux الابيض اللي كيصلح لنا الصاصات البيضاء. كما لاحظتوا كندوبوا الزبدة. على عافية مهيله كما كتلاحظوا دابا. من بعد ما كندوبوا الزبدة كنزيدوا عليها la farine، المقدار على حساب la consistance اللي بغينا، على حساب العقاد اللي بغينا. عندنا 60 غرام ديال le roux، ملي كنقولوا 60 غرام يعني 30 غرام الزبدة و30 غرام ديال la farine. 60 غرام في لتر، donc عندنا صوص جارية، 120 غرام في لتر sauce moyenne، و240 غرام في لتر sauce corsée يعني قاصحة. Le roux blanc باش كنعرفو طاب حتى كيبقى يبان ليا واحد la mousse blanche، يعني واحد الرغوه بيضاء كما تلاحظوا دابا نتوما. Le roux blanc est terminé. Donc دابا حنا سالينا le roux blanc. Une fois كنساليوه كنستوبيو la cuisson باش ما يرجعلناش صفر، حيت لا طاب غادي يرجع صفر. Le roux blanc est prêt، donc دابا راه واجد. نشوفوا دابا النوع الثاني اللي هو le roux blanc، يعني le roux اللي هو اللون ديالو اصفر، كيصلح لنا les sauces اللي هما اما حمر اما صفر. شنو كنديرو؟ كنقبطوا هذاك le roux اللي هو حصلنا عليه في الاول وكنزيدو نطيبوه شي شوية على عافية مهيله، هادشي اللي كاين. كنزيدو نطيبوه حتى كيبدا يصفر، وخصو يكون عنده داك le goût noisette. ال noisette هو البندق، يعني ريحه البندق. صافي كنوصل عند ريحه البندق صافي كنحبسو، stopper la cuisson، يعني كنبردوه باش ما يزيدش يكحال، باش كيبقى مكاردي داك اللون الصفر. وبالنسبة للنوع الثالث اللي هو le roux brun، هذا اللون ديالو بني، كيصلح لنا للصلصات البنية بحال ال espagnole وال demi-glace. كنقبطوا هذاك الثاني اللي حصلنا عليه، يعني le roux blanc هذاك اللي في اللون ديالو اصفر، وكنزيدو عاوتاني نطيبو شي شوية حتى كيرجع اللون ديالو بني. Donc le roux brun est terminé. والنتيجة التالية هي هادي. Donc هذا le roux blanc كيصلح لنا الصلصات البيضاء، وهذا le roux blanc كيصلح لنا الصلصات الحمراء والصفراء، وهذا le roux brun كيصلح لنا الصلصات البنية. وبهذا كنكون وصلنا لنهاية الفيديو. ما تنساوش تبارطاجيو la chaîne مع الاقارب ديالكم والاحباب ديالكم والاصدقاء ديالكم لتعم الفائدة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.